السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان اموركم كامل تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله في القناه. في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم بيجامات ديال الدار ولا ديال العيد ان شاء الله من الثوب ديال الملحفه. يعني خديت الثوب ديال الملحفه قطعته على جوج. هنا عطاني 2 متر ونص وهنا عطاني 1 متر ونص. يعني انا خرج بيجامه وهذا تخرج شي بيجامه ديال الدار هكا خفيفه، ولا اللي عندها شي بنيته صغيره دير ليها كسيبه ديال الخروج. اول حاجه غنحتاجو ليها غنطويو الثوب. يعني هاد الثوب ديال الملفه ما غاديش نديرو ليه بصله عاديه ديال الجلابه ولا لا، غادي نجيبو العرض ديال الثوب بهذا الشكل. عندي هنا العرض ديال الثوب هو هذا، غنطويه على جوج هكا. غنطويه على جوج بهذا الشكل كيبان لكم. هاد الجهه هادي اللي كتكون مسدوده كما كنقول لكم دائما، هاد الجهه هادي اللي كتكون مسدوده هي اللي غتكون في الجهه الاخرى. هاد الجهه اللي كتكون مفتوحه هي اللي غنشد انا بيديا على هاد الشكل. نقاد الثوب مزيان ونطويه ونحسب هنايا 40 سنتيم تقريبا. هنايا نقرب لكم الكاميرا، هنايا يكون ليا فيه 40 سنتيم. الثوب مزيان. يعني هاد الثوب ديال الملحفه كيكونوا خفافين وكيكونوا زوينين زعما مبردين هذا الصيف هذا. صافي الثوب مزيان، قادوه مزيان. تكون عندنا شي بلاصه هنا خاويه ولا الثوب يكون مكمش في شي بلاصه. شوفوا مزيان واش هو هذاك بهذا الشكل. هنا غادي نعبر نشوف واش عندي 40 سنتيم ديالي. 40 سنتيم هي هادي، صافي هي هاديك. كما قلت لكم كنقادوه مزيان. عاد غنبداو نفصلو. صافي من بعد غناخد نقرب لكم هكايا باش يبان لكم مزيان. غنجي لهاد الجهه هادي، نقرب لكم الكاميرا شويه. غنجي لهاد الجهه هادي غادي ندير 8 سنتيم ديالي العاديه. 8 سنتيم ديالي العاديه هي هادي، عفوا هادي هي كما قلت لكم 8 سنتيم هي هادي اللي درت. هنا غندير 2 سنتيم ديال العنق. دائما كنجيبوا هاد النقطه ديال 8 سنتيم كنجمعوها مع هاد النقطه ديال 2 سنتيم اللي درنا. كنجيو لهنا كنعبروا شحال عندنا في الكتاف. تقريبا عندنا في الكتاف 44 مقسومه على جوج هي 22 زائد سنتيم ديال الخياطه هي 23. هي هذه الكتاف ديالنا عندي فيه 23. غنجي لهنا غادي نهبط ب 3 سنتيم. ها هي 3 سنتيم. غنلاقي هذه النقطه ديال 3 سنتيم مع هذه النقطه ديال 8 سنتيم بهذا الشكل. كنجي لهاد النقطه هذه ديال 3 سنتيم كنحط فيها المتر ديالي، غنهبط بها باش تعطينا تركيز. يعني غنجي لهاد النقطه هذه غندير فيها شحال عندنا 22. هي هذه 22. كنخلي هاد النقطه هذه ديال السنتيم كنخليها ما كنحركهاش بالشكل 22. كنهبطوا للحزام كنديروا فيه 40 سنتيم. ها هي 40 سنتيم ديال الحزام ديالي بهذا الشكل لكم. عاد كنجيو لهنا كنديروا 60 سنتيم ديال 60 سنتيم ديال الباسان، يعني ديال الحوض. هي هذه كما قلت لكم. كنخليو المتر ديالنا كنهبطوا لهنايا ب 23 اللي درنا في الكتاف، كنهبطوا ب 40 سنتيم ديال الحزام، كنهبطوا ب 60 سنتيم ديال الباسان يعني الحوض بهذا الشكل. عفوا كتخطى عليا. صافي هنايا البنات غادي نجيو لهاد النقطه هذه ديال الصدر
شحال عندنا في الصدر؟ عندنا 30 سنتيم. غنحسبوا هنايا 30 سنتيم زائد سنتيم ديال الخياطه ولا 2 سنتيم، واحد سنتيم ديال السوجي وسنتيم ديال الخياطه. هنا عندي 30 زائد سنتيم ديال الخياطه يعني 31. هنايا 31 سنتيم. ندير واحد الخط باش يبان ليا مزيان. 31 سنتيم. هنا عندي في الحزام 29 زائد سنتيم ديال الخياطه هي 30. 30 هادي يعني غتوقف ليا النقطه هنا باش يبان ليا مزيان. هنايا الباسان عندي 33 سنتيم. 33 زائد دائما سنتيم ديال الخياطه هي 34. هي هادي غنطرسيها مزيان حيت تذوب شويه في الالوان بهذا الشكل. يعني هنا عندي 30 29 33. الا زدنا لهم الخياطه يعني 31 يعني عفوا 31 نعم 30 34. دابا غنجيو لهاد النقطه هادي، لهاد النقطه هادي مع هاد النقطه، يعني غندير واحد الخط على هاد الشكل عفوا باش يبان ليا مزيان. دابا باش نديرو التركيز ديالنا غناخد مسطره باش يبان لكم مزيان. صافي البنات كما قلت لكم دابا غنرسم التركيز ديالي. يعني غنجيب هاد النقطه هادي فاش درنا 3 سنتيم مع النقطه ديال السطر، غناخدو البيستولي ديالنا على هذا الشكل، غادي نحطوه مع هاد النقطه هادي بهذا الشكل. يعني هاد النقطه تجي في النص ديال التركيز، تجي في النص ديال المسطره بهذا الشكل. ونبقاو نديرو التراساج ديالنا بحال هكا، نضغطو شويه على لاكخي حيت ما كيبينش مزيان الشكل. نضغطو مزيان باش الا كنقطعو يبان لينا منغلطوش. كلشي على هذا التركيز، يعني نحاولوا نقادو مزيان الشكل. صافي كنجيبوا هاد النقطه هادي ديال الصدر مع هاد النقطه ديال الحزام غنلاقيهم وشويه ايفازي. صافي ونلاقي عاود هاد النقطه هادي ديال الحزام مع النقطه ديال الباسه على هذا الشكل. يعني ساهله هي غتفصليها وكتجي زوينه بزاف على هذا الشكل. وعاد غادي نمشيو نعبرو الطول ديالنا شحال عندنا فيه. تقريبا انا عندي هنا 1.42 متر. كناخد من البدايه ديال الثوب على هذا الشكل، عاد غادي نحسبو 1.42 متر اللي جاتني 1.42. خصني ندير الثوب شويه. بهذا الشكل 1.42. ها هي كنزيدو ليها 4 سنتيم ديال لوغلي، يعني 1.42 جاتني هي هذيك في الثوب. يعني غناخدو هنايا شحال غنديرو هنايا في الجلال، غناخدو 40 سنتيم. غنديرو 40 سنتيم ديال الجلال، 40 سنتيم هي هذيك. ها هي 40 سنتيم. غنطلعو شويه ديك 3 سنتيم باش ما تجيناش البيجامه شويه الجناب شويه طايحه. وغناخدو هاد النقطه هادي ديال
الباسان ديالنا غنلاقيوها مع هاد النقطه هذه اللي درنا ديال جلاي. شويه من الصال كبيره، ناخذ هاد النقطه هذه مع هاد النقطه ونديرو تراساج بهذا الشكل كما كيبان لكم. نضغطو على طباشير مزيان باش يبان لكم فين درتو الخط صافي. ودابا غنبداو نقطعو الثوب ديالنا. دابا غنبدا نقطع الثوب ديالي على هذا الشكل يبان لكم شويه. غنبدا دابا نقطع ان شاء الله. هي ديال 2 سنتيم هذه مع ديك النقطه هذه اللي درنا ديال 8 سنتيم. عاد غنديرو هاد النقطه ديال 3 سنتيم. حنا غاديين كنتبعو التراساج ديالنا او نقطعو الثوب على 2 جهات. ان شاء الله نتبعو التركيز على هذا الشكل. بسم الله. نحاول نجيبها في النقطه ديال التركيز هي هذه ونكملو التراساج حتى لتحت. شويه صافي نكملو حتى لتحت. الشكل نقادو هاد الجنيبات ديال التحت. هاد الجناب هادو فيهم شويه نقادو الثوب لتحت شي جهه واحده صافي. كيبقى لينا هاد الطرف كامل، غيبقى لينا هاد الطرف كامل غنديرو فيه الكميمات وغنديرو فيه يعني التبطين ديال الخلف. اما الامام غندير ليه الدونتيل صافي. كنحيدو الجهه الخلفيه بهذا الشكل، كنخليو الجهه الاماميه باش نديرو الدوره ديال العنق ديالنا. نقادو مزيان هنايا. غنحسب تقريبا 10 سنتيم. ديجا درنا واحد 2 سنتيم يعني 12 سنتيم. 10 سنتيم هادي نبقاو ندورو باش يجينا العنق شويه داير الشكل. وهنا غادي نحسب تقريبا من هاد النقطه هادي ديال 10 سنتيم من هنا لهنا غنحسب 30 سنتيم. هاد الثوب مزيان لكم. انا هاد النقطه هذه ديال 10 سنتيم غادي نحسب من هنا لهنا 30 سنتيم. يعني انا غندير ليه واحد الدونتيل 30 هي هذه. ما غاديش نقطع بطبيعه الحال، غير غندير واحد التراساج بحال هكا باش يبان ليا الثوب الا كندير ليه الدونتيل بهذا الشكل صافي. ونبدا نقطع
هنا البيض غنحسب واحد 3 سنتيم، 3 سنتيم حتى 4 سنتيم هادي، وغادي نحلها بالشكل باش ما تجينيش شويه واسعه. صافي دابا نمشيو نخيطو الكمام ديالنا ان شاء الله. غناخدو الكميمات ديالنا هادو وغندير على هذا الشكل. كما قلت لكم البنات غندير هنايا 58 ناقص 10، يعني غندير تقريبا على حسب كل وحده والرغبه ديالها. انا باقي غنزيد شويه، غندير فيها 46 بهذا الشكل، 46 سنتيم. ندير التراسوج ديالي هنا البنات غناخد 14 سنتيم، دائما هذه قاعده 14 سنتيم هي هذه. نديرو هاد الخط شويه يكون قاد هكا. هنا غادي نقسم هذا، خصني نلقى من هنا لهنايا 30 سنتيم اللي درنا في الصدر، يعني داكشي اللي عندنا في الصدر هو اللي كنديرو هنايا 30 هي هذه 30 سنتيم. ندير واحد الخط بهذا الشكل، يعني هكا كنديرو للمبتدئات اللي يلاه بداو في الصاله. الطريقه هذه كتكون ساهله وكتكون مضمونه 100% وناجحه. صافي كناخذوا هذه النقطه هذه نقسموها على جوج، يعني هاد 30 هذه اللي درنا هنايا غادي ناخذوها نقسموها على جوج بهذا الشكل هي، وعاد غنقسموها على 4 بهذا الشكل هذا. وغناخذوا هذه النقطه هذه من هنايا من هذه النقطه هنا غنطلع نص سنتيم، هذا الربع اللي درنا غنطلعوا به نص سنتيم، وهنا غادي نهبطوا بنص سنتيم. واش كيبان لكم مزيان ولا لا؟ غنعاود لكم كما قلت لكم كنهبطوا من هذه النقطه لهذه 14 سنتيم، هذه قاعده 14 سنتيم ها هي. من بعد كنجيبوا من هذه النقطه كنحسبوا 30 اللي عندنا في الصدر، يعني وحده عندها 29 غدير 29، اللي عندها 28 غدير 28، اللي عندي هنا 30 هي هذه ها هي. غنديروا واحد الخط بالمسطره، غنديروا واحد الخط بهذا الشكل وغادي نسطروا هنايا. غادي نقسموا هاد 30 سنتيم اللي درنا هنايا نقسموها على جوج هي، على جوج هي هنا، وعاود غادي نقسموها على 4 هكا. غادي ناخذ هاد النقطه هكا هنايا غنطلعوا بنص سنتيم في هاد النقطه هذه، وهاد النقطه غادي نهبطوا بنص سنتيم، يعني غادي نجيو من هاد النقطه هذه اللي طلعنا بها نص سنتيم هي، وندخلوا مع هاد النقطه اللي درنا في الوسط ها هي، وعاد غادي نهبطوا نص سنتيم اللي درنا. ما كيبانش مزيان مع التراساج. صافي هنايا في راس الكم غندير تقريبا 16 سنتيم ولا 15 سنتيم، المهم على حسب الرغبه ديال اي وحده. صافي كنلاقي هذه النقطه هذه مع هذه النقطه، صافي غنبدا
الباساج ديالي بهذا الشكل. وعندي الكميمات هما هادو بهذا الشكل، غنحيدوهم ونجيبو الظهر ديال الثوب باش ندير ليه الطبطين ديالو حتى هويا. نجيب الظهر ديال الثوب ونحطوه بهذا الشكل كما كيبان لكم هنايا. اها ونطراسي صافي، ونبدا نقطع. الطبطين ديال الخلف هو هذا. كنتمنى من الفيديو انه ينال من الاعجاب ديالكم، ودابا ان شاء الله نمشي نخيطها ونوري لكم الطريقه، نوري لكم عفوا النتيجه النهائيه. وشكرا البنات. من بعد ما فصلتها وخيطتها يعني الشكل النهائي ديال البيجامه ديالي هي هذه على هذا الشكل، كتجي رائعه ومبرده كما قلت لكم. الثوب ديال الملحفه كيجيو فيه البيجامات رائعين بزاف. يعني انا اغلبيه هو فاش كنفصل وهنايا درت ليها الدونتيل هنايا على هذا الشكل، ودرت ليها هذه السلسله هذه باش غير ديكورو صافي، وجات معها رائعه. واليدين حتى هما الكميمات ديالنا هما هادو، درت لهم حتى هما الدونتيل على هذا الشكل. عفوا صافي كتجي حتى لتحت، يعني شي مناسبه عيد العيد ان شاء الله، ولا المهم في الدار نيت هكايا كتكون رائعه بزاف. كنتمنى ان الفيديو ينال من الاعجاب ديالكم، وخليو لي كومونتير ولي لايك، والى فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.